فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. القمة، أحد القمم العربية لهذه الجولة الأولى، افتتاحية الطريق إلى مونديال 2026 تأخذنا إلى استاد جذع النخلة. أكثر من 60,000 من المناصرين هنا، من المشجعين، وسط أجواء حماسية جدا، وسط ذكريات العودة لأمجاد الكرة العراقية من استاد الشعب إلى استاد البصرة، من بغداد إلى البصرة. العراق اليوم يلتقي المنتخب الشقيق العماني في إطار أول جولات الدور الثالث والحاسم من تصفية كأس العالم. الحدث استثنائي بكل المقاييس. سنوات يمشي كرة طولية، الدفاع موجود، خطيرة، تلعب الكرة، الدفاع موجود. افتتاحي بالمونديال، شوط حذر وبداية حذر. الكرة تمشي ملعوبة طويلة، تمشي كرة وسط الميدان. اختتام في مشهد ال finale، كان لقاء تاريخي. مدرب ياروسلاف تشيكي لعمان قال أعرف كثيرا نقاط ضعف العراق وسنحقق نتيجة في الميعاد. وهنا تهرب الكرة على الربع ساعة الأولى من المباراة. يمشي علي جاسم، خطير، الهدف الأول العراقي، 1-0 العراق. هو ال goleador، هو هيثم حسين، هو أيمن حسين، أيمن حسين. 1-0 لهيثم، 1-0 لأيمن حسين، يضرب كرة. 1-0 للمنتخب العراقي. شوف الكرة، شوف الصورة، ضربة في دورة من ركنية، من كرة ثابتة تصنع الفارق. درجال يتأمل في العودة للمونديال كرئيس اتحاد بعد أن كان عميد في 86 أيام باراغواي، مكسيك وبلجيكا. وهدف للتاريخ من راضي، يرضى العراق الآن على هدف الأسبقية. 1-0 أيمن. وأهم جزئياتها الكرة الثابتة، كرة طويلة، ممتاز الحقيقة المنتخب العماني. أخطر العرضية ممكنة جدا، والرصية على العالم. الحقيقة غيابه مؤثر. ما فماش، الكرة تمشي من بايش، خطيرة، والثاني فرصة. السعودية يابان، بحرين يابان، كوريا عمان، كوريا عراق، مكلتهم من 5000 ticket. الكرة خطيرة وجلال، لأنه العماني عنده القدرات، العماني يتقدم. انطلاق، السرعة، السرعة قتلة، السرعة. حسين في التوزيع، كرة لمن؟ فما خطأ بصافرة ال contrôle، عملنا في ال contrôle، ضيع الكرة بال contrôle. حتى جاسم روعة، كرة تمشي ممتازة، فرصة، والهدف الثاني يضيع. مش ممكن، ما قدرت الكرة يا أيمن، أيمن حسين ماذا قدرت يا أيمن، ماذا ضيعت؟ كعنوان الشوط الأول، هل تشاطرونني الآراء؟ وأهم شيء هي النتيجة، أنك تربح. الإيقاع والتحكم في النسق. المباشر أتكلم. بالفعل قطر والامارات ما زالت خطيرة للمنتخب العماني، وفرصه كبيرة وركنيه. هم الشياطين الحمر العمانيين يتألقون. ويا جميل، جميل الاحمدي، كره على القائم الثاني، مطيره، جابها صعيبة شوية لكن جابها، برافو، خطيرة الراس. ولد كومو مش من فراغ، يمشي علي كومو، علي كومو. فما قمة في نفس التوقيت، العمل بفضل البحرين. يمشي كرة عماني خطير، اللي يحب يتأهل لازم يربح ماتشاته. والتسديدة والحارس جلال، اللي يحب يتأهل ويوصل للمونديال الامريكي كقارة تقريب. كرة عمانية خطيرة ملعوبة، يمشي العماني الان، يحاولون، كرة بعيدة ولا عمان. العراقي خطير في مرتدات ويلعب كرة ولكن برا. سرعات وقوة، ترجع كرة في التحضير، عطفا على الكرة، ملاكمة وين برشا. ثم في الرياضات في وسط الميدان شبان الكرة العراقية بالفعل. ولا يمشي الكرة، وامين، امين، خطيرة، والهدف الثاني يضيع، خطيرة جدا من أيمن حسين. المنتخب العراقي منتخب ناجع، منتخب قوي ومنتخب واقعي. كل هجومات العراق. آخر كرة، آخر كرة للعماني، ممكن بالراس، يضرب بالراس، هو كرة out. فرصة كبيرة، الكرة الثابتة عنوان، الكرة الثابتة عنوان الشوط الأول. الترسانة العراقية بقيادة حسين سلام من الطرف إلى من الوسط، فما إمكانية وتسديدة ومحاولة كانت من عبد الرحمن أعتقد. محاولة من عبد الرحمن وما صارت مع جماهيره في كاس العالم. وهنا في العب دخول اللاعب الغساني والتسديده والحارس. اذا في وسط الملعب المنتخب العراقي افضل في ماتش من زمن الشوط الاول. الشوط الثاني ينتظر، ممكن يشوط، الشوطه بعيدة الان تاتي قريبه والحارس، برافو جلال. كانت كرة ممتازة من منتخب عمان، هو جلال يتبع. سعدون دخل ماهوش مركز، اخير من المواجهة. توزيعه خطيرة جدا، التوزيعه خطيرة وفرصه. العراقي من ايمن حسين عمل ضغط مع كوريا. المهم حارة جدا. هداف هنا جدع النخلة، هنا العراق كالنخل للمرة الثانية على التوالي. بالتوفيق للثنائي العربي. ترجع الكرة، ما زالت المباراة متواصلة، قربنا من دقيقة 90%. الكرة العالية خطيرة وملعوبة وممتازة. الثانية كرة تطلع برا out. العراقي كان اخطر نسبيا وكان افضل واكثر استحواذ عن طريق عبد العزيز جاموسي. عودة رب الان، التوزيعة خطيرة ملعوبة ومش ممكن. العراقي محاولة الدخول بقوة ثم بالسرعة ثم كما حسين حيدر في المنتخب الايران واوزبكستان، صراع رباعي من هذه المباراة. يمشي منتخب عمان، خطيرة تمشي لعبد الرحمن، يوزع كورة والدفاع. ترجع كورة يلعب العماني في محاولة كورة بدون عنوان. روح ابو علي عملت له العيال مسودين. خد يا صاحبي ارمي لبسة الموميا بالله عليك يا ارميها يا صاحبي، ارميها يا تسلم يا صاحبي. رقم 2 خلاص. كم كم